السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير مرتاحين. وياكم باقر الاسد. طبعا شباب، هاي الحلقة الرابعة من سلسلة وتجارب مودات ماين كرافت. شباب، اليوم راح نجرب mod السيارات والطيارات سوا. هذا mod اسطوري، تقدر تسوق بيه سيارة بي ام وسيارة مال سباقات ايضا اكو. فشاهدوا الفيديو شباب، اعطوني رايكم بالتعليقات. هلا اغير اسم القناة، عندي اسم باقي، هذا اسم يعني راح اذا اخترته راح يظل اسم دائمي باسم الاسم. اذا شباب، ما بقى شيء عليه 1000 مشترك، نتمنى الاشتراك بالقناة. قناة الثانية اسم القناة باقر الأسد، أيضا أشترك بها. قناتي الثالثة اسمها أنمي متنوع باقر الأسد. قناتي على تيك توك اسم القناة باقر الأسد، وقناتي الثانية على تيك توك اسم القناة أنمي متنوع باقر الأسد. مع السلامة. تاه.